اخر في الاول مرحبا يسون صباح الخير في الاول. ساكن ان شاء الله هاد نخدم اين منقلب نيم اشو ماشي لا ميم فاصون كيما تتخمم ديجا يدون افيك فريمون با دانغريديون شطو حماضي لي زانغريديون نحواج دونك نكي خماضي اون بتيت كونتيتي ومن بعد ما فريمون ستوبلي ما كنيوني هو داك يساع 200 غرام 200 غرام الفارينه تنجاو لا ليفور دو بيانا ستمثوت تنجاو السكر الملح وكذوه من تياد فوالا لا كاين حوايج انا دير هنا بسم الله انا نقفل شطح الملح والفارينه نينا الملح كل يوم كنيتالا الملح انا روي بيان فوالا سينا نرو لا ليفور دو بيان لينا تنجاو تنبقات الماكله فوالا تاكين شو سباسير تسال سينا غرسنا نسكر نينا تنجاو توجور تنجاو في الماكله فوالا درسنا من الماء شو سكي ديفير دي لاباطا كي كنتينا غير نخدم ديجا تاكي غاد تفر مليح ليكيد ويانا توقف لا تنسب تروبوزي هازا ساعه ادفع شغل لاباط السفنج ادفع فوالا بيان سور نخدم شغل اكنيس نخدم السفنج فوالا حتى لاباط كي يتفا جيسبر فوالا مد بيان مثلا وفلي ليكيد مليح وطيفي مانيس مليح ثورا تنغم اتزنجني غاونا تنجا تروبوزي الساعه وهم كيعدلو غالا تنسب فوالا ايه هاكلو غالا داغور وانا تانا باتينوم كيتفاخ حتى نشابه هاد التواليم بيان فوالا ثورا نادي تنسب على الزيت تحمو من بعد ثورا ما فغا تسرم تخمم الشوكولا نخمم نسلي كراميل اين تفغام زعما ما تخدمم دونك نادي ناض زيت نحمو هادو غاونا تنسب تاني هي نورمالمون زيتينو تحمى داك يساع كاسروط بامال فوالا تنصبا كني نصباي السفنج الا كنصب زي كيفاش لنا باسكو كنت والا لاباطنا تلققت مليح من بعد لا فورم كنت فغاضين كنت تحملهم قالت فورمير كان كاسه دي بتيت بول ما فهمتي مقرانين كنيوني هو فوالا الا توجور نصب زي كيفاش لنا باش تنتظر لاباطنا ديك فاسن دونك من بعد لا فورما كني ميهواس مغريت كني ميهواس سبريت فوالا فوالا ان شاء الله تتولين بيان كي تيغير غير الزيت ايه نكاسباو كلي بنينو دوغال غورون تتسنافام كيبوت غالا ديه غورون دونك ناس ونتفكر لي دايا خير سطنجاف دونك نسل خاصي نجاوين نتفورمي سيس لاباطنا سي بوكو ميو سي بوكو بلو رابيد فوالا فوالا لا فورم بيان سور تسوتاري اون بون فورم باسكو لاباط تطيفها مليح مانيس كتوليم دونك افير ميزور نسباي نسرع نسل خاصي نجاوين داخل البومان ومن
بعد لا كونتيتي تبغيض كني كوم دابيتود كنت تبغيض كنت تحملهم. فوالا فوالا هاكا توالي. بيان سور الفو ابتي فو لا تسبوم سينو تباراسي داخل، مي لا الفو ساحماس مليح وتتبارا داخل حتى يمكن تدفى. هاكي تمزورة تسبوغ سلافورم مصغن جاوث يسخن مع لافورم. فوالا تنطيض تنطيض تسلاف تقالك هي ثلاثة هي كي تنقول سبوك لافورم تغنجاف. دونك كان كذا ديغا سبوك لي بنينو دوغ الغاغون تتسنافام تيتبوت اثاني هي غلا داغون حنسبوك دوك لي بنيانينو اثان 200 غرام الفارينة مقصة شحال يديفغان. فوالا سلجيها هاكي خماني راون تخماني سلي كراميل اثان هي شويه كاونيني اقلام بضدا ثقرات ثولتنا راني تحضرت مليح مليح يمانون قيم دير لهنا تلوث ارثو فدي لهنا ان شاء الله.